FM، الكلمة ليك. باش نحكيو على مشروع جديد في الوطن القبلي، مشروع نجم نقولوا مزيان وغريب شوية في نفس الوقت، مشروع ما سمعتوش به قبل، هو جديد لكن باش ناخذ عليه أكثر التفاصيل من عند أمال بن جراد. مرحبا بك. عسلامة، مرحبا بكم. يعيشك مدام أمال. donc مشروع كراميل، كي نسمعوا كراميل نقولوا حلوى كراميل ولا الكراميل اللي نعرفه، أما هو لا، هو كار وأمال. كار امال. voilà، donc الحكاية فيها كار. هي اختي هي اللي سميت كراميل، خاطر وقت اللي انا en plein travaux، امال فيني امال هكا في الكار كراميل، et ben ça a été baptisé كراميل. حلوة على الاخر الفاز. اي. شنو المشروع هذايا مدام امال، تعطينا عليه انت اكثر تفاصيل العباد اللي يسمعوا فينا؟ والله هو الوالدة عندها un joli terrain en bord de mer في ظروفه، البقعة اسمها ظروفه، elle se situe entre معموره وقربه. من احلى البلايص اللي تنجم تعوم فيهم، من احلى البحورات تلقاهم هذيك. اي، c'est encore vierge وحلوه ياسر البقعه، et bien sûr comme c'est un terrain agricole ما عندناش الحق باش نبنيو فيه. Donc, أنا je voulais respecter et la loi et surtout la nature. On a fait d'ailleurs le projet de ma mère عملت فيه دار لوح، واختي كيف كيف عملوا des maisons en bois. وانا comme je suis artiste قلت bon، je dois faire quelque chose d'original et d'insolite. J'ai acheté un bus où je l'ai installé معناها sur des piliers où j'ai commencé mes travaux et je l'ai transformé en loft، وتصاور هاكم يحكيوا عليه وحده. به، تحول البوس حولته ال loft، حكينا عليه من الداخل شنو فيه؟ Alors في الاول bien sûr شريت un bus بال moteur نتاعو وكل شيء. انا l'idée au départ je voulais que معناها le bus circule، mais معناها في تونس c'est les autorisations، c'est des difficultés، il faut un chauffeur spécial ou pour s'installer sur des plages. قلت انا ما نجمش نلقى بحر احلى من البحر هذايا، معناها autant l'installer directement على البحر وكهو. Donc نحيت اللي في وسط كل شيء، les fauteuils اللي في وسط، الكراسي، le moteur je l'ai vendu، la climatisation نتاعو كل شيء، je l'ai complètement معناها vidé et j'ai commencé les travaux اللي هما plomberie، menuiserie، électricité. Et voilà, وحبيت معناها j'hésitais entre le choix entre faire un truc assez moderne والا un peu vintage، معناها شوية un peu à l'ancienne. Et le fil conducteur، c'était une amie هدات لي un frigidaire نتاع جدتها. Et le fil conducteur، c'était ça. قلت bon، باش نكمل dans ce style-là. وبديت معناها bien sûr par étape، بديت شوية بال menuiserie وشوية من بعد la plomberie ومن بعد l'électricité. Et tout ce que vous voyez comme décor، c'est à travers la récupération. معناها حتى شيء ما هو جديد فيها، الكل récupéré et transformé. وحاجه مزيانه برشا، يعطيك الصحة. يعيشك يعيشك. امال، العباد اللي تحب تجي تعدي ليلة في البوس هذه كيفاش؟ اي والله هو déjà il est fonctionnel، معناها انا الحمد لله tout le mois d'août il a été très apprécié par le couple، خاطر هو c'est un espace quand même assez intime، ماهوش pour les isolé شوية على البلاد وعلى العباد وعلى كل شيء، و isolé شوية على البلاد وعلى العباد. Isolé، voilà. Donc les gens qui veulent vraiment معناها يرتاحوا، être déconnectés complètement، يجيو. Il a été très apprécié par des couples، يجيو des couples pour fêter un anniversaire de mariage، ولا il y a eu des couples اللي جاو عداو les 3 nuits de noces نتاعهم. C'est comme ça، très souvent les week-ends il est معناها réservé، oui، الناس le séjour اللي هو معناها انا je fournis معناها le nécessaire d'un petit pour un couple في الفريجيدير، معناها ما نصرفش عليهم وقت وقتاش يقوموا ولا انا pour servir. Je suis bien sûr sur place، معناها باش هما يحسوا رواحهم في امان ويحبوا شي حاجة نبدا انا موجوده. Et très souvent les gens ramènent معناها leur glacière فيها leur viande والا leur poisson وي profitent de l'espace، يعملوا leur barbecue، يعديوا la journée ولا الليلة ولا ليلتين. Tout est confortable، معناها فيها الناس، فيها la climatisation، فيها la ventilation، فيها la kitchenette si jamais يحبوا يطيبوا حاجة خفيفة في ال kitchenette. Et voilà، الحمد لله ça a été معناها un bon succès avec mes clients.. يعطيك الصحه. اللي يحبوا يتصلوا بيك مدام، كيفاش؟ اي، ال numéro نتاعي موجود، اللي هو 54 338 768، اللي هو موجود sur le site اللي حليته انا نتاع كراميل. Et bien sûr كراميل موجودة زاده pour l'étranger sur Airbnb. واضح. Merci beaucoup madame امال بن جراد. مشروع مزيان برشا، مشروع كراميل بوس، تنجموا تعديو فيها ليلة في عوض تمشيو l'hôtel، تمشيو البقعة في الطبيعه، على البحر، في bus bien équipé من الداخل، فيها كل شيء، ال petit déj على مولات البوس هذه. تمشيو تعديو ايامات مزيانين، تنجموا تهزوا اللحم، تنجموا تهزوا الحوت، تعملوا soirée barbecue، تعملوا حتى عشويه هكا، تقعدوا لبرا، تعملوا قهوة لبرا انت وال couple، ولا حتى تنجموا تمشيو حتى يبدا عندهم bébé برك ولا زوز، ينجموا زادا quand même يمشيو للبلاصه هذيا. Cap FM، الكلمة ليك.